شو؟ كمان مرة مجد؟ ناطرتكم برا. كل شيء حولي هناك حزين، وكل شيء أراه بوجع وألم، وأصرخ: أين هي؟ أين هي السعادة التي أبحث عنها؟ صوت يجيب: سترى السعادة في أرض الحياة. ألا يأتي النهار بعد الليل؟ بعد الظلام ألا يأتي نور؟ رح نروح على بيتنا الجديد. يا الله بالتوفيق ان شاء الله، السلامة ان شاء الله. اذا تحتاجين اي مساعدة، انا سمعت بيوتيوبوري يعني اكو مكتب العمل قاعد يساعدون اللاجئين. اذا تحتاجين انا اعطوني الرقم مالتهم، فتقدرين تتصلين بيهم يعني ويقومون لك بالواجب اصدقائي يعني. ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله. مرفوقين السلامة ان شاء الله. يا اهلا وسهلا، وحشتونا. اهلا وسهلا، الله معاك. Nummer 42. Vad kan jag hjälpa dig med idag? Sir, I'm just looking for a job in China. I practice law. Now I'm just looking for any job. Any job will help me. Do you have any job? Come on, 一个工作都没有。没有一个工作。No job at all for me. No, no. Just any job. I can do anything. Really, I can work any job. I understand, but not this time, I'm sorry. Thank you. Thank you very much. Nummer 43. Hej. Hej. Vad kan jag hjälpa dig med? I'm looking for a job. Okej. And I'm teacher. Okej. These are in Arabic and they need to be in Swedish. Okay. And you should know that you will need at least a high school level of Swedish if you want to teach. Okay, thank you. كيف كان يومك؟ إذا لازم أرجع للتدريس لازم أدرس لغة بالأول، وما بعرف قد إيه بدها وقت لحتى أخلص اللغة. بس على كل حال رح أرجع بكرة ودور على شغل تاني مرة. شو بشان اللغة؟ اللغة؟ نحن بحاجة مصاري هلأ. ارحمنا يا الله، ارحمنا. أشكرك يا الله، يا الله، يا الله، ساعدنا يا الله، ساعدنا. أشكرك يا الله على حسناتك، أشكرك. Hi. Hej, hej. This is my paper. Okay. Yeah, they look to be in order. Okay. We'll keep it here and we'll contact you. Okay. Thank you. Yeah. Bye bye. Bye bye. ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله، ساعدنا يا الله، ارحمنا يا الله، ارحمنا. Hey, you're not welcome in this country. Go home. Yeah, long, long way home. جيتي زينة؟ كيف كان يومك؟ ما بعرف، أنا سويت شي غلط؟ يمكن ما كان لازم جيبها لهون. عملنا الشي الصح، كان لازم نجيبها من الحرب، وهون بيتنا ما بيتفجر وراح تكون بأمان، كل شي راح يكون منيح معها. بتتذكري يوم اللي تزوجتي ابني؟ كنا مبسوطين وعايشين براحة بال. واضح صار الهم كتير عليكي والحمل تقيل عليكي، بس إن شاء الله كل شي راح يكون كويس. بس كل شي راح يكون تمام. الله ما جابنا لهون لحتى يختبرنا ولا حتى يشوفنا تعبانين. الله أكيد له خطة لحياتنا. يا ريت صدقك يا أمي، بس مع كل شي عم يصير. زينة بس لا مجد، لازم تروح، إذا ما رحت رح ياخذوك. بس شو رح أعمل؟ صار معك شيء؟ ما رح في كمل لحالي، رح موت. لا تخاف، أنا رح انتبه على حالي وعلى أمك كمان. Hej, kan du arabiska? أنا اسمي زينة وأنا عم دور على شغل، وقالوا لي اتصل بهذا الرقم. لا ما سويت هيك. Okay رح اتصل فيهم بأسرع وقت. Okay شكرا، bye bye. Hey, do you speak English? A little. Oh, good. We have an interpreter if you need help. I will try to speak English. Great. I have been looking for a job, but I couldn't find anything. But someone told me that I can come here. This is the best option for me, and give me this. Yes, yes, this is the introduction benefits. Yeah. It will enable you to get money while you're studying Swedish. And also in the education program, we have internships, and that could eventually lead to a job. So this is a good program. We recommend this program. So I can study and have money and get a job. Yes, you have to focus on language first, but after a while, we'll also start looking at work opportunities as well. Okay. So all you need to do is sign this paper. Okay. We start the program. Here? Yeah. Okay. Thank you. Thank you. It looks good. Thank you very much. Good luck to you. Thank you. Goodbye. Goodbye. Hej, välkommen. Hej, välkommen hit. Varsågod och sitt. Hej, välkommen. Tack så mycket. Välkommen. Hej. منيح انك هون، كنت خايفة انه ما يكون في كتير بنات بالصف. أنا ديما. وأنا زينة. صار لي كم شهر هون ومحبطة كتير لأنه ما عندي تواصل مع الناس. زوجي هون من كم سنة وأنا معتمدة عليه بكل شيء. قد إيه صار لك هون؟ قصدي بيوتوبوري. أنت هون مع زوجك؟ لا، أنا هون مع حماتي وأختي. Varmt välkomna hit. Jag heter Helena. Jag är er nya svenska lärare. Och det ska bli så roligt att få lära känna er. A, O, U, Å, E, I, Y, Ä, Ö. Så nu ska ni få säga efter mig. A. A. O. O. U. U. Å. Å. E. E. Kan jag hjälpa till med något? Jag har ont i hals. Ont i halsen? Behöver halstabletter. Kommer här. De här halstabletter. Ta den som varannan. Nej, det är inte det. Det är i näsan. I näsan? Du är förkyld. Behöver du så här? Nej, nej, inte det. Det är ont i huvudet. Träd. Träd? Allergi? Du är allergisk? Ja. Behöver du sån här så tar du en sån varje morgon. Ja, det. خوفتيني. Hej! Hej! Är det du som är mamma till Nour? Nej, hon är min syster. Ah. Jag är mamma till Lisa och Emma. Aha, hej! Hej, jag heter Maria. Jag heter Zeina. Jag heter Dima. Hur gammal är Nour? 8. Hon är i första klass. Ah. Hon är 8. Ah, så hon går i ettan? Ja. Ah. Ja, hon går i ettan. Då är mina lite äldre. De Ja. går i fyran. Aha. Ja. Mm. Mm. Var är det ni kommer ifrån? Från Syrien. Ah, Syrien. Mm. Och hur trivs ni här? Bra. Ah, vad roligt. Ja. Jag jobbar på barnklubben där uppe, så ifall Nour vill komma så får hon jättegärna göra det vid något tillfälle. Ah, tack så mycket, vad snäll du är. Hoppas vi ses igen. Ah, vi ses. Hoppas ni. Vi ses. Hej då. Hej då. När ska vi köpa mat? Efter skolan. Så varsågoda, då kan ni börja. När ska vi gå hem? Vi ska gå hem klockan 4. And then you just sign the paper and we're good to go. Take the pen and... Yeah, yeah, right there. Yeah, it looks good. So, Thank you. Yeah, good luck. فيها ناس عم تحكي. دايما الناس تحكي، بس بيحكوا ويقولوا زينة تركت جوزها في سوريا. ليش؟ بتترك البيت كل يوم وما بتشتغل. هي تروح تدرس سويدي. ما كنت بتمنى بنت أحسن منها من لحمي ودمي. لازم تكوني حذرة يا بنتي، الناس بيطلعوا عليكي حكي وبيسألوا. اضغطي على حالك شوي، فهمتيني؟ ليش الناس ما بيهتموا بأمورهم الخاصة؟ ليش دايما بيهتموا شو أنا عم بعمل وشو رح أعمل؟ Vi måste gå nu. Hej då. Hej då, ses imorgon. خلصت أنا يعني دمرت خالصة يعني ما في حال أبدا أبدا. Det ser bra ut det här. Det kommer ordna sig. Du bara tar medicin en vecka och sen tar det lugnt. Du får inte klättra i träd, okej? Lova mig. Okej, tack för det. Okej, you can go. Hej då. شوفي زينة، بس بدي أعرف كيف ما قدرت أحكي مع الإسعاف بالبلد اللي أنا عايشة فيه. حتى لو قدرت أحكي معهم كانوا رح يعرفوا يفهموا علي. انتي عملتي الشي الصح، حكيتي مع حدا بيعرف شو رح يعمل. ونور بخير الحمد لله. ما بدي أخسر نور كمان، أنا تعبت من كل شي، تعبت. يا ريت لو فينا نرجع لبلدنا. لما توفى أبو مجد حسيت الحياة فقدت كل شي حلو فيها، صارت الأيام كلها سودة. بهذا الوقت التقيت بصديقة وقرأت لي من مزامير النبي داود عليه السلام: الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أرتعب. واحدة سألت الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب إلى مدى الأيام، لأنه يخبئني في مظلته في يوم الشر ويسترني بخيمته وعلى صخرة يرفعني. علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل المستقيم بسبب أعدائي. انتظر الرب ليتشدد ويتشجع قلبك، وانتظر الرب. وفية نور، صوت المجيب صدر السعادة في أرض الحياة. ألا يأتي النهار بعد الليل، بعد الظلام ألا يأتي النور. مرحبا. أهلين. كيف زينة اليوم؟ بالي مشغول عليها، يومين لا بتحكي ولا بتشكي. خير، شو صاير معها؟ حاربنا كتير لحتى نصل لهون ويا دوب نحن بأمان. والشي اللي كانت متمسكة فيه انتهى. مجد، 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 ليش رحت وتركتني؟ زينة، على شو عم تدوري؟ يلي عم تدوري عليه راح، بس إذا كنتي عم تدوري علي أنا رح تلاقيني. يلي عم تدوري عليه راح، بس إذا كنتي عم تدوري علي أنا رح تلاقيني. كثير مبسوطة إنك طلعتي معي اليوم، حماتك حكت لي امبارح إنك كنتي تعبانة. وأنا كمان كثير مبسوطة إنه طلعنا مع بعض اليوم، بحس بأمل كثير لما بنكون مع بعض، بحس إنه بكرة رح يكون كل شيء تمام. شفت حلم امبارح. عن جد؟ شو شفتي؟ شفت حالي عم اركض على شط طويل كثير وعم دور على زوجي، بس ما كنت عم لاقيه، وفجأة شفت رجال جاي من بعيد، سألني قال لي على مين عم تدوري؟ يلي عم تدوري عليه ما رح تلاقيه، بس إذا عم تدوري علي أنا رح تلاقيني. بالأول كثير كنت عم بتعذب، بس لما سمعت كلماته كثير ارتحت. برأيك مين هذا الزلمة؟ أنا بفتكر كان سيدنا عيسى عليه السلام. عن جد؟ ليش؟ لأنه هو قال لك هيك، وهالكلمات نفسها موجودة بالإنجيل. ليش أنت قرأتي الإنجيل؟ كيف صار هيك؟ شفته مرة بالحلم إنه أخذني معه برحلة طويلة كتير حتى أتعرف عليه أكثر. الإنجيل هو واحد من الكتب السماوية الموحى بها من الله تعالى، فأحسن شيء بتعمليه هو إنه تتعرفي عن سيدنا عيسى من خلال هذا الكتاب. وكيف كان حلمك؟ شفت حالي برات جنينة كلها سور، عم لف ودور حواليها حتى لاقي باب ادخل منه، بس ما كنت لاقي. وفجأة ظهر لي عيسى المسيح وفتح لي باب ما كان موجود ودعاني لحتى ادخل لعنده. شو صار بعدين؟ وصحيت من النوم. كنت دائما آمن واتبع تعاليم القرآن الكريم والحديث، بس هذا الشيء ما كان بكفي. كنت دائما أحس إنه في حاجز بيني وبين الله، والحديقة المسورة كانت هي الحاجز، وعيسى المسيح فرجاني الطريق ووين الباب، دعاني لحتى أدخل لعنده، أتعرف عليه أكثر وأكون قريبة منه أكثر. إذا سيدنا عيسى هو اللي ظهر لي بالمنام، شو لازم ساوي؟ الله بيحكي معنا دائما بوضوح، مشان هيك لازم تصلي وتطلبي إنه يظهر نفسه إلك. امشي بالطريق يلي رح دلك عليه، طريق مستقيم وصعب وحاد مثل السكين، بس أنا رح كون معك وما رح اسمح لحدا يكون ضدك أو يأذيكي، ورح تشوفي نعمي كل ما أنت عايشة. كوني قوية واستنيني. هذا الحكي سمعته من قبل، إذا حابة تشوفي. فينا نشوف مزمور 27 كتبه النبي داود عليه السلام. علمني يا رب طريقك، اهدني إلى الصراط المستقيم، لأن لي أعداء، لا تسلمني إلى إرادة خصومي، لأنه قام علي شهود زور يهددونني بالعنف، لكنني أثق بأني سأرى إحسان الله وأنا حي. انتظر الرب، تقوى وتشجع وانتظر الرب. زينة، أنت بخير؟ ايه. في مجموعة بشوفهم من وقت للتاني، هن كمان مثلنا تركوا بيوتهم وبلادهم وإجوا لهون، وسيدنا عيسى كشف نفسه إلهم. بنجتمع سوا، بناكل وبنشرب وبندرس الكتاب المقدس سوا. إذا بتحبي فيكي تجي وتشاركينا، شو رأيك؟ إن شاء الله. إن شاء الله. تفضلي. علي جناح النسر. غني مع الأغنية. حصون الصخر يسوع الغرقان للكسر. أنا ساكن في حصون الصخر ولي جناح النسر. حصون الصخر يسوع الغرقان للكسر. ايش هالشغل الحلو اللي عم تعمليه؟ يلي رح ياخذ. كتير حلو اني كنت مع سوريين تانيين، اكلنا سوا وشربنا وغنينا مع بعض. كتير منيح، بشوف الفرح بعيونك مرة تانية، من زمان ما شفتك هيك. المرة الجاية لازم تجوا معنا انت ونور. ان شاء الله. في حدا عارف منكم شو المناسبة اللي رح تصير بهالكم يوم؟ إذا مش غلطانة بعتقد عيد الأضحى. وبتعرفوا شو معناته؟ إيه، هو عن النبي إبراهيم. إيه، النبي إبراهيم لما كان بده يقدم ابنه ذبيحة. ذبيحة. شيء بعتقد إنه الفكرة مأخوذة من هذه التضحية اللي قدمها النبي إبراهيم. الفكرة مأخوذة من هناك، عيد الأضحى، إنه التضحية بشيء ما. وضحى بابنه؟ تفتكروا إنه هو ضحى بابنه؟ لا، ما ضحى بابنه، لأنه الله أرسل له خروف بدل ابنه. كثير حلو. والله اختبر إيمانه وطاعته. okay، كثير حلو، كل هالكلام صحيح وهذا موجود بالكتاب. وفعلا إبراهيم طاع وأخذ ابنه إسحاق وراح وصعد على الجبل حتى يقدم إسحاق هونك على الجبل. كان عنده استعداد إنه يضحي بأغلى شيء عنده، ووقت عمل هذا الشيء قبل ما يعمله مد إيده حتى ياخذ السكين ويضربه ويقتله، الرب هون وقفه وقال له لا. قال له لا، أنا عرفت، أنا اختبرت طاعتك، أنا بعرف إنه أنت بتطيعني. ففعلا من هون جت الفكرة. فالخروف اللي قدمه إبراهيم كان بيرمز للحمل اللي حكى عنه يوحنا. وإذا بنكمل ورا سفر التكوين الأسفار اللي بعدها، عم يحكي هونك أشون الله وقت اللي يختار حمل أو خروف إنه يقدم ذبيحة، كان المفروض يقدم بدون عيب، بدون دنس، بدون دنس، يكون كامل بدون خطية. ولا يمكن في خروف أو أي ذبيحة حيوانية تقدر تصلح علاقتنا أو ترجع علاقتنا مع الله. لازم تكون هالذبيحة كاملة. ما في إنسان كامل ولا حيوان يقدر إنه يفدي الإنسان، لكن كان المفروض يكون شخص كامل بدون عيب بدون دنس، ويكون الله بنفس الوقت حتى يقدر يشيل الخطية، حتى يقدر يصالحنا مع الله. ونشكر الله إنه هو بعث وخلى إنه إبراهيم يشوف هالخروف اللي هو رمز للمسيح اللي كان راح يجي ويشيل خطية العالم كلياتها، هو اللي صالحنا مع الله. النبي عيسى. النبي عيسى. امشي بالطريق يلي رح دلك عليه، طريق مستقيم وصعب وحاد مثل السكين، بس أنا رح كون معك وما رح اسمح لحدا يكون ضدك أو يأذيكي، ورح تشوفي نعمي كل ما أنت عايشة. كوني قوية واستنيني. قلبي يقول لك أبحث عن وجهك، وجهك يا ربي سأسعى، سأتبعك ربي. يا رب علمني طريقك. أباركك يا ابنتي، لا تخافي، سوف أفعل كل ما تطلبينه مني. كل الناس تعرف الآن أنك امرأة ذات أخلاق حميدة. أنا فاديك وحارسك، أنا يسوع المسيح، سوف أخلصك.